شو آخر الأخبار ليلى؟ يلا ورجينا شطارتك، اعزفي على الكمبيوتر. بالعصبية، شو ما عاجبك الأخبار؟ هيك شوفي، هاتي ايدك. حلو، يلا ورجينا شطارتك انتي. ما بدك تحكي؟